تخيل تاكل 3 رغيف وتخس. ما هو اقل سعرات عيش صحي في العالم، ده خالي من الجلوتين والدهون من غير ولا نقطة دقيق. سعرات الرغيف الواحد منخفضة جدا، غني بالمعادن، غني بالالياف، غني بالبروتين. الاهم بقى من كل ده ان هو مشبع قوي، تقدري تاكليه في الفطار او في الغداء او حتى في العشاء. صدقيني من رغيف واحد هتحسي بالشبع والامتلاء. ما تنسوش حبايبي قبل ما ابدا معاكم في طريقة التحضير اللايك بيشجعني جدا وبيدعم قناتي، فلو سمحتوا ما تبخلوش عليا باللايك. ويلا بينا نبدأ في الوصفة والطريقة على طول. المكون الأساسي معايا في الوصفة هو الفول المدشوش. بالنسبة للدول اللي مش متوفر عندها الفول المدشوش، ممكن بديل ليه تستخدمي الحمص أو العدس. أنا معايا كده كوباية اللي هو الكوب المعياري الكبير اللي بيكون مكتوب عليه 250 مللي، وفي نفس الوقت برضو وزنته لكم بالميزان، هما بالظبط 170 جرام من الفول المدشوش. هنزل بقى بيه معايا في طبق كده وهبدأ أغطيه بالمية خالص، ميه عاديه جدا من الحنفيه، وهسيبه بقى منقوع في الميه دي كده لمده ليله كامله. لكن طول مده النقع دي هنحاول نغير عليه الميه حوالي مثلا 4-5 مرات. وكده رجعت لكم نكمل مع بعض شغل في الوصفه بعد حوالي 12 ساعه، مش اقل من 12 ساعه سبته منقوع، وكنت بغير عليه الميه زي ما قلت لكم. زي ما انتم شايفين شكله اختلف تماما ازاي، نفش كده وتضاعف زي الفل كده. صفيته من الميه حلو جدا، ويلا بينا بقى نبتدي نطحنه مع بعض في الخلاط. تمام، حطيته كده في الخلاط. فاكرين بقى الكوب المعياري الكبير اللي عايرت بيه اصلا الفول من البدايه؟ هو ده اللي انا هنزل بيه كده بالميه. بسم الله. هنحتاج من الكوبايه دي، الكوبايه الكبيره المعياريه اللي هي 250 مللي، يا اما كوبايه ونص يا اما كوبايتين على حسب احتياج القوام معانا للميه. انا كده ضفت كوبايه، ودي كده معايا الكوبايه التانيه. يعني بصوا نزلت بربعها بس، وهضرب وهشوف هحتاج تاني ولا ايه النظام. هضيف بقى دلوقتي كمان كمون وملح، اي توابل عايزه تحطيها حطيها، بصل باودر، توم باودر، بابريكا، كاري، كركم، زي ما انت عايزه حطي براحتك تماما. وهضيف بقى بالي كده ربع معلقه صغيره من البيكنج باودر، مش عايزه تضيفيها بلاش، ممكن جدا تستغني عنها. وهضرب الحاجات دي مع بعضها حلو قوي، وهنشوف هنحتاج للميه الباقيه معايا ولا ايه النظام. طيب نشوف كده القوام ايه اخباره وانا بضرب كله في بعضه كده. شايفين عامل ازاي؟ يعني انا ممكن ازود بس الميه. يعني في النهايه استخدمت كده كوبايه ونص بالظبط من الميه، من نفس الكوبايه اللي هتعايروا بيها الفول هتستخدموها برضو في قياس الميه. وهرجع اضربهم تاني كده. وفي الطبق اللي معايا ده هنزل بقى بالخليط بعد خلاص ما ضربته. شوفوا معايا القوام عامل ازاي. الربع كوبايه ميه اللي زودتها الاخيره فرقت جدا في القوام. هو ده كده القوام اللي انا عايزاه. شايفين قوام مش خفيف ميه ومش تقيل. وكده انا حطيت الطاسه بتاعتي على النار، هدهنها بمسحه من الزيت. دي معايا العجينه، لازم اقلبها في البدايه كده من تحت لفوق علشان كله يكون واخد نفس القوام، ما يبقاش فيه خفيف وفيه تقيل. خدت كده الحبه دول هنزل بيهم في الطاسه واوزعهم. في البدايه النار بتكون هاديه لغايه بس لما يتشمع معايا الخبز كده، وبعد كده هنبتدي نعليها تدريج. يعني مش من البدايه بتكون النار عاليه. انا دلوقتي هغطي عليه واسيبه كده لغايه لما يتشمع. رجعت لكم كده بعد حوالي دقيقه ونص تقريبا. لو لمست سطح الخبز بالشكل ده، شوفوا مفيش خلاص عجين بيطلع في ايدي خالص. وهحاول اقلبه على الناحيه التانيه، بس الاول اقومه من كل جوانب الطاسه علشان ما يتكسرش مني. شوفوا بيطلع بسهوله ازاي، بسم الله ما شاء الله. هقلبه بقى بسم الله. وطالما بقى هو اتشمع هبدأ ان انا اعلي النار سنة، يعني بدل ما تكون هادية هخليها متوسطة، وهبدأ اضغط عليه ضغطات بالشكل ده مع التقليب على كل ناحية شوية لغاية لما يستوي وياخد لون ذهبي من الناحيتين. طريقة التسوية سهلة جدا ومشابهة لطرق خبز كتير صحي عملتها معاكم قبل كده في القناة. شايفين ملاحظين الهواء اللي بيدخل جوه الخبز؟
وخلاص كده الرغيف ده استوى، اخد لون ذهبي من الناحيتين لذيذ جدا، وفتح ودخله شويه هوا. دلوقتي هطلعه بقى واغطيه بفوطه علشان ما ينشفش مني، وارجع اكرر تاني نفس الخطوات. هدهن الطاسه بالزيت، والنار رجعت هديتها تاني، اصلا خلاص الطاسه سخنه من تسويه الرغيف الاولاني. وبرده قبل ما انزل خبز في الطاسه لازم اقلب العجينه بالشكل ده. طبعا انت بتاخدي كميه مناسبه لحجم الطاسه بتاعك، واوزعها. وهكرر تاني نفس خطوات التسويه مع كل العيش اللي معايا لغايه لما اخلص العجينه كلها. وده بيكون شكل العيش بعد خلاص ما استوى وخلصت كل كمية العجين اللي معايا. طلعت لي بالظبط 6 رغيفة. شوفوا الرغيف جميل وطري ازاي، يعني اللي يشوفه كده ما يعرفش ابدا ان ده معمول من الفول. خطير، مستوي حلو جدا وريحته جميلة قوي وطري ومرن ويجنن. شايفين عامل ازاي؟ تعالوا بقى نحشيه مع بعض. اي حشوة متوفرة عندك في البيت. هو اصلا الخبز ده عبارة عن بروتين نباتي، الفول بروتين نباتي، فلوحده كده مشبع جدا، ولكن مش هناكله اكيد لوحده، يفضل ناكله جنب اي نوع برضو من انواع البروتين وشوية خضار يحسسك بالشبع لمدة اطول بكتير. زي ما قلت لكم احشوا اللي انتوا عايزينه. وشرايح من الخيار انا مقطعاها كده رفيع علشان تكون سهل بالنسبة لي ان انا الفها في النهاية. وابدأ الف بقى رول. بعد كده اقطعه بسم الله عشان نشوف شكله من جوه. بصوا الجمال، خطير. بالنسبه للسعرات الحراريه في الرغيف الواحد، هو طلع معايا 6 رغيفه زي ما قلت لكم. الرغيف الواحد هتوصل سعراته ل 30 سعر حراري بس. طبعا سعرات منخفضه جدا، من اقل وصفات الخبز اللي قدمتها معاكم في القناه في السعرات الحراريه. هو وخبز الكينوا الاتنين قليلين جدا الحقيقه. طبعا تقدري تاكلي الخبز الجميل ده في الفطار وفي الغداء وفي العشاء، لان هو اصلا عباره عن بروتين نباتي، ما فيهوش نقطه دقيق، ما فيهوش جلوتين، فحقيقي هو خطير. لو عندكم بقى شويه فول، مستنياكم كالعاده تجربوا الوصفه وترجعوا تقولوا لي رايكم في الكومنتات. رايكم بيهمني جدا وبيشجعني اقدم لكم وصفات احلى واحلى. وخلوني طبعا افكركم بنهايه الفيديو كده ان دي مش اول وصفه اقدمها معاكم لعيش الفول المدشوش. قدمت معاكم وصفتين قبل كده، والاتنين اختراعات من عندي يا جماعه، وصفات حصري. اول وصفه برضو هي من غير اي نوع دقيق، عملته كده شبه العيش الكايزر. الحمد لله عجب ناس كتيره جدا لما جربته، وشكله من جوه انتوا شايفين عامل ازاي، محدش يصدق ان ده مصنوع اصلا من شويه فول مدشوش، بجد خطير. تاني وصفه بالفول المدشوش برضو استخدمت فيها بقى كمان شويه حبوب شوفان، خطير، من اقوى انواع العيش اللي بتشبع. هسيب لكم لينك الوصفتين دول تحت في صندوق الوصف. لو مش بتعرفي توصلي لصندوق الوصف قولي لي في التعليقات عايزه انهي وصفه فيهم، وهبعتها لك لغايه عندك في اللينك، تدخلي وتتفرجي على الوصفه على طول. واشوفكم مع فيديو جديد. احلى متابعين في الدنيا، مع الف سلامه.